أشرفت طائرة مروحية تابعة لمصالح الدرك الملكية اليوم الجمعة على نقل مريضة من جامعة إمجدال إلى المستشفى الإقليمي بتحنوت قصد تلقي العلاجات اللازمة. وجاء هذا التدخل المستعجل بتعليمات من مصالح وزارة الصحة والدرك الملكي، وذلك قصد تسهيل نقل سيدة تعاني مضاعفات صحية إلى المستشفى. كما أن استخدام هليكوبتر لنقل المريضة فرضته صعوبة ولوج سيارة الإسعاف إلى دوار تيزغي بجامعة إمجدال التابع لنفوذ عمالة إقليم الحوز بسبب تضرر المسالك الطرقية بفعل الأمطار الرعدية الغزيرة التي شهد إقليم الحوز مؤخرا، فضلا عن بعد المنطقة عن المستشفى الإقليمي بحوالي أزيد من 50 كيلومترا وتواجدها في مجرى جغرافي جبلي. وفي ذات السياق فإن كمية الثلوج التي عرفتها منطقة تيزغي أعاقت وصول الأطقم الطبية إلى الدوار المعني لتتم الاستعانة بالمروحية التابعة للدرك الملكي التي تستعمل في الحالة المستعجلة، وقدمت للسيدة الإسعافات التي تحتاجها داخل المروحية من قبل طاقم طبي رفيع المستوى إلى غاية وصولها إلى مستشفى تحنوت. وحالت السيدة بمركز المدينة تحت تدابير أمنية مشددة تحت إشراف الكاتب العام بعمالة إقليم الحوز، حيث تم نقلها من قبل عناصر الوقاية المدنية بمرافقة المندوب الإقليمي لوزارة الصحة والحماية الاجتماعية. ولقي هذا التدخل الناجح الذي أشرفت عليه مصالح الدرك الملكي بالحوز إشادة كبيرة من قبل ساكنة المنطقة الذين عبروا عن مدى فرحتهم العارمة نتيجة هذا العمل الذي مكن سيدة مريضة من الولوج إلى المستشفى. وعن تفاصيل هذه العملية يحدثنا مصطفى جادر المندوب الإقليمي لوزارة الصحة والحماية الاجتماعية بالحوز، ويكشف حالة السيدة التي تم استقبالها لتلقي العلاجات. لقينا الخبر بأنه عندنا واحد السيدة في منطقة اللي هي معزولة بالثلوج، واللي الآن مشكورين الناس ديال التجهيز بانهم كيحاولوا باش يحلوا هذاك المسلك. كان باش الفرق ديال الانقاذ في برفوا تيغيستر ديال في الارض ما يمكنش نتوصلوا لها. اتصال السي العامل مشكور بالسرعه اتصل مع لا جوندارميري اللي داروا الدرك الملكي اللي مشكورين بزاف، لانه داروا التدخل عبر الهواء عبر المروحيه، وتم الوصول الى المكان ومسحوبين بالطاقم الطبي تاع لا جوندارميري اللي جابتها لنا ونفوذ تحناوت. والحمد لله دابا جبناها لهنا للمستشفى الاقليمي وهي تحت العنايه، والحمد لله الحاله ديالها مستقره، لا تدعي الخطا ولا تدعي القلق.